بسم الله الرحمن الرحيم. أنا نجاة الخمجان، نجاة محمد آدم الخمجان. سعيدة جدا أن أحتلي هذه المنصة وأخاطب هذه العقول النيرة. أنا يا إخوان الموضوع بتاعي اديته اسم دعوا الأزهار تنمو. لم يكون مستحيلا ولن يكون مستحيلا الآن أو في المستقبل أن ينمو أبناؤنا أطفالنا فلذات أكبادنا أمام أعيننا في الاتجاه الصحيح. أنا حقيقة عايزة أبدأ حديثي بقصة. قديما قيل إنه قدماء الصينيين فكروا إنهم يبنوا سور الصين العظيم. طبعا دي يعني في الأساطير ولا كلكم عارفين. عايزين يبنوا هذا السور عشان يأمنوا العدو ما يخش عليهم في دولتهم ويغزوهم، وبالفعل بنوا سور الصين العظيم. ولكن في 100 سنة الأولى تم غزوهم 3 مرات. كان الأعداء ما بيكسروا السور ولا بيطلعوا، لكن كانوا بيخشوا بالباب لأنهم كانوا بيرشوا الحارس. لأنه الصين يعني انشغلوا في بناء السور العظيم ونسوا إنهم يبنوا الحارس. فبناء الإنسان قبل كل شيء، وهذا ما نصب إليه. في أرقام يا إخواننا مهولة في العالم عن الأطفال وعن أوضاعهم. هل تعلموا إنه في 300 مليون طفل مستقلون في النزاعات المسلحة؟ وهل تعلموا أكثر من 250 طفل يعملون، منهم 180 مليون طفل يعملون في أعمال شاقة؟ وهل تعلموا إنه 40 مليون طفل يعيشون مسلوبي الحرية لمخالفتهم للقانون؟ وهل تعلموا 100 مليون طفل يتم الاتجار بهم سنوياً؟ ومليون طفل يعيشون حياة قاسية، إهمال وتمييز. وما بين 100 إلى 130 مليون فتاة في أفريقيا تم بتر تشويه أعضاء الأعضاء التناسلية لهن. لكم أن تتخيلوا هذا العنف. حقيقة هذه الأرقام أنا متأكدة إنها لمست حاجة من دواخلكم ولمست وجدانكم، لأنه نحن يا إخواننا في أسر يعني، وغد واحدة من الأسر يطلع منها طفل مشرد، أو يطلع منها طفل فاقد رعاية والدية، أو يطلع منها طفل في تماس مع القانون، أو طفل جانح أو معرض للجنون. لماذا الاهتمام بالأطفال؟ ومن هو الذي يربي الأطفال؟ كلكم يا إخوانا بتتفقوا معي إنه الأسرة هي اللي بتنشئ الأطفال، والأسرة هي المسؤول الأول عن رعاية الأطفال. وفي مرحلة من مراحل الطفل اللي بتكون شخصيته ووجدانه وميوله. والأسرة أيضا لها دور كبير جدا في إنها يخرج منها من يقود المجتمع ومن يقود العالم. فالأسرة يا إخواني لها دور كبير جدا جدا. ومن هي الأسرة التي يمكن أن تنجح أن تربي لنا الأطفال؟ هي الأسرة المتعلمة الواعية المثقفة
التي تقوم بدورها خير قيام. أحد المستشرقين قال: إذا أردت أن تهدم أمة فعليك بثلاث: هدم الأسرة، هدم التعليم، إسقاط القدوات والمرجعيات. هدم الأسرة عليك بالأم، قيب دورها واجعلها تخجل من إنها هي تكون ربة منزل. هدم التعليم عليك بالمعلم، لا تحترمه ولا تقدره ولا تخلي الطلاب يحترموه. وإذا أردت أن تسقط القدوات والمرجعيات عليك بالعلماء، أطعن فيهم. إذا غابت الأمة الصالحة قطعا الأسرة تكون ما هي اللي بتربي لنا. وإذا غاب المعلم فعلا التعليم يتهدم. ونحن بنقول: قم للمعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. وإذا سقطت القدوات والمرجعيات فمن يربي النشأ على القيم؟ فمن يربي النشأ على القيم؟ أنا عندي سؤال هنا يا أخواننا. إذا يعني الأسر طبعا في عادات وتقاليد وموروثات جميلة ممكن حنقتدي بها منذ زمن بعيد، ولكن أنا بسألكم هنا: هل إذا الأسر تمارس العادات والتقاليد والموروثات المتسمة بالإساءة للأطفال وبالإهمال وبالتمييز، هل إنها تكون جديرة بأسرة إنها تربي طفل؟ قطعا لا. يا إخوان، إحنا عندنا عادات وتقاليد أضرت بأطفالنا كثير جدا جدا، وده واحد من التحديات الحسي الأسر يعني ما قادرة إنها تعالج مشاكلها مع أبنائها. لأنه يا إخواننا الطفل ده، ونحن لما نتكلم عن الطفل يا إخواننا بنعني فئة عمرية معينة. الاتفاقيات الدولية والمعاهدات والمواثيق تحدثت عن من هو الطفل. كل من لم يبلغ 18 فهو طفلا. حتى السودان واحد من الدول التي وقعت وصادقت على هذه الاتفاقيات. فبالتالي أنا أتحدث عن الفئة العمرية دون سن 18. الطفل يا إخواننا عايز حنان وعايز حب من هو صغير لغاية عايز إنه لما يقول كلام الأم والأب يا إخواننا ينتبهوا له، ما يمشوا كلامه ساي، لأنه الحقيقة يا إخواننا بتأثر فيه. ونحن عندنا واحد من العادات إنه نحن نكون قاعدين في أسرة كده وقاعدين نتونس، أو في قضية قاعدين نتكلم فيها وفي طفل قاعد بينهروه وبيقول له: قوم من المجلس ده، أنت أمشي ألعب مع الأطفال. قد يكون إخواننا رأيه أصوب من الناس الكبار، ودي طوالي بتترك في نفسية الطفل إنه تخليه يبقى انهزامي وانطوائي، وإنه يفكر إنه يطلع برا الشارع عشان يلقى زول يستمع له. قد نكون ما يعني إحنا أو الأم عندها فهم بإنه طفلها اطلع الشارع ده إنه قد يلقى شخص سيء وقد يلقى أقران سيئين سواء كان في الشارع أو في المدرسة. فلا بد أن يكون برضو في متابعة لصيقة من الأم والأب والأسرة. نحن يا إخواننا بنربي في جيل عشان يكون جيل واعي وجيل مليء بالمعرفة وبالإدراك. فإذا ما منهم صغار نحن بدينا نتعامل معاهم
تعامل جيد لما يكبر. وفي مثل بيقول لك إن كبر ابنك خاويه، تخاويه بتين بعد كبر قد ما يقبل كلامك، لكن لو كان لصيق بيك من هو صغير ممكن يسمح كلامك بعد هو يكون كبر. واحد من التحديات الكبيرة جدا إخواننا ثورة المعلومات والتكنولوجيا، العولمة دي يا إخواننا فيها سلبيات وفيها إيجابيات. يمكن الآن نحن كلنا في هذه القاعة نحمل تلفونات ذكية، شاشات ذكية، ممكن تعرض لنا العالم في قدامنا الآن بكل تقنياته وتعقيداته وثقافاته. لكن ما عارفين يا إخواننا الأثر اللي بيحصل لطفل صغير العمر دون سن 18. علينا نحن الأمهات والآباء، علينا أن نمعن في هذه الشاشات، لأن يا إخواننا في فجوة كبيرة جدا. علماء المجتمع قالوا في فجوة معرفية كبيرة جدا عبر الفواصل الاجتماعية المختلفة. فجوة في العمر، فاصل في العمر وفي النوع وفي السكن وفي المستوى المعيشي والمستوى التعليمي، سواء كان أنت عايش في الريف ولا عايش في المدن، صغار المدن أو كبار المدن. لأنه عمك جوجل ده ما بيعرفك أنت والله قاعد في كشلنقو ولا قاعد في نيالة ولا قاعد في الخرطوم. بدش لك معلومات ممكن تقلب رأسك، تقلب حياتك رأسا على عقب. ليه يا إخواننا؟ لأنه أنا لسه ما نضجت. الطفل يعني الطب قال إنه بنضج بعد 18، ينضج عاطفيا وعقليا ويكون مسؤول. فبالتالي يا إخواننا لابد إنه الأسر تعي دور تماما. وأهم حاجة يا إخواننا التعليم، والمرأة إذا كانت متعلمة ممكن تقود أمة. وبرضه نحن يا إخواننا واحد من العادات والتقاليد والموروثات زواج الطفلات أو الزواج المبكر أو زواج الغاصرات، لأن إخواننا البيت الغير متعلمة تكون انقطعت من رفيقاتها ومن العلم وما حتقدر تقود أسرة، ويمكن في مشاكل كثيرة جدا جدا حاصلة في مجتمعنا. واحد أيضا من التحديات الأطفال أو التفكك الأسري. الطفل يا إخواننا لما أمه وأبوه يختلفوا ما بكون عارف أي حاجة، داير حاجاته كلها تمشي، عايز يأكل ويشرب ويدرس وكل حاجاته تكون موجودة. لكن لما الأب يطلع من البيت ولا الأم تطلع من البيت فما حال هذا الطفل؟ يطلع الشارع يبقى مشرد، يخش السجون. ما دي كلها حسي معلومات موجودة أمامنا، وفي عنف كبير جدا جدا إخواننا تجاه الأطفال. وده يعني واحد من القضايا المثارة حديثا ونسبيا، بأنه في عنف في الأسرة وفي عنف في المدرسة وفي عنف في الشارع. يعني نتيجة لهذا العنف بنلقى إنه الطفل يعني ممكن يفقد نفسه وممكن يفقد أهله، عشان هو ماشي يبحث عن الأحسن. ليه يبحث عن الأحسن؟ لأنه في ناس برا وفي أطفال برا بيشوفهم هم في وضع كويس جدا جدا وعايشين مع أهلهم في حب وحنان وتماسك. هو كمان برضه بيمشي بيبحث عن أسرة تانية. ما الإنسان دائما إخواننا بيبحث عن الأحسن. فمن المعالجة لهذه المشاكل لابد من أنه الأسر تعي دورها وبالتعليم وبرفع الوعي في جهات مسؤولة يا إخواننا.
في جهات مسؤولة عن إنه كيف هذا الطفل ينمو ويترعرع وإلى أن يصبح إنسان كبير يستفاد منه. ده ما بيجي يا إخواننا إلا عبر جلسات الحوار والنقاش حول أوضاع الأطفال وحول أوضاع الأسر ومعالجة المشاكل. ويمكن واحد من المشاكل الكبيرة جدا اللي هو الفقر، الظروف الاقتصادية الطاحنة هي ممكن تعصف بأسرة كانت متماسكة، بأسرة كانت مع أطفالها في حب وئام. أيضا يا إخواننا الرجل أو الأب، العنف الممارس من الآباء اتجاه الأبناء، لأنه هو عايز يطلع وعايز يمشي لصحبانه وعايز وعايز وعايز، لكن بيكون في عنف كبير جدا جدا من الأب لهذا الطفل وببحث عن أب آخر. يا إخواننا أنا والله في ختام حديثي أمامي شابات وشباب، ونحن بنعول على الشباب كثير جدا بفهمه وباطلاعه وبمعرفته، وكل فتاة وكل شاب ممكن يكون رسول في أسرته وممكن يحمي أخوان الصغار ويحمي أبناء أسرته. شكرا جزيلا.